والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد: أعوذ بالله من لعن الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. وقال الشاعر: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. أولا أحييكم بتحية الإسلام وبتحية القرآن وبتحية أهل الجنة، ألا وهي عبارة من السلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواننا الأعزاء وأساتذة الكرام وزيوف الكرام، نحن نعلم هذه سعادة غامرة وشرف عظيم ومنة كبيرة من الله علينا حيث جمعنا بهذه الجمعة المباركة وأدبنا هناك فسمام الشكر ونفحات التنقيح فالأساتذة الأجلاء والإخوان الأعزة من الطلبة الكرام. فإخواننا ومنصورنا عقيدة ختم النبوة والإمام الشيخ الشهيد إمام تفسير رسالة الشيخ العلامة سمير الحق رحمه الله تعالى رحمة واسعة. كما نعلم يا إخواني الكرام أن في عصر القادم فتنة عظيمة وشهيرة خاصة في دولة أفغانستان القادمية، الذين يتبعون مدعي النبوة ويستدلون من القرآن الكريم بآية هكذا: بآية ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. ويفصلونه تفسيرا سامعا نظريا لا تفسيرا صحيحا، يحرفون في القرآن الكريم. فالفقير نحن نبين لك توضيح معنى خاتم النبيين بالبراهين والحجج والدلائل. فما معنى خاتم النبيين وما مفهوم ومقصود خاتم النبيين؟ فنحن تفكرنا وتدبرنا في آيات القرآن الكريم بمعنى خاتم النبيين. قال الله تبارك وتعالى: ختم الله على قلوبهم، ختم الله على قلوبكم، ختم على سمعه وعلى قلبه، اليوم نختم على أفواههم وإن يشاء الله يختم على قلبك والذي تحت المخطوط ختام المسك. فهذه الآيات تدل على أن معنى خاتم النبوة أن ما يختم به الرسول صلى الله عليه وسلم وختمه به النبيين. وهكذا نحن طالعنا وتفكرنا تحت هذه الآية في التفاسير المعتبرة كالتفسير القرطبي والتفسير البلاغي والتفسير ابن كثير والتفسير ابن منصور والتفسير ابن المعاني. فنحن نقول لك فقط الحوادث من التفسيرين: التفسير ابن منصور ثم المنصور للعلامة جلال الدين السيوطي رحمه الله قال تحت هذه الآية تحت معنى خاتم النبيين. معنى خاتم النبيين يعني أن الله تعالى ختم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم فأنت على ختم النبوة، يعني ختم الله تعالى على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وقال الحافظ ابن كثير رحمه الله في تفسير ابن كثير: وقد أخبر الله تعالى في كتابه يعلم أن كل من ادعى هذه المقام وهو كذاب أخال دجال ولا تحذر وتغفر. يا أيها الناس بالسحر وأتاك الله السحر والطياسر. أيها الأعزاء لا تعلم أن علمنا أن يشد أحدا بعد هذه النواهي والدلائل والحجج. لا وإلا فهو عنادي. وقد تحمل المشاقة والمصائب أسلافنا رحمه الله بعقيدة ختم النبوة كالشيخ شهيد داود الشيخ